أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين، ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم، والله عليم بالظالمين. قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس، قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين، ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم، ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم، والله عليم بالظالمين.
والله عليم بالظالمين